يا ربي السلام، ما توقعتهاش انا دير هادشي كامل. trottinette électrique الاصدقاء شعلت فيها العافيه، ما بغاش تطفى الاصدقاء. حاولوا مع رجال الامن، داروا الطفايات ولكن ما بغاش تطفى. هاي شفتوا الاخوان، والو ما خلاو ما طفاو فيها الاخوان بالطفايه ولكن ما بغاتش. يا ربي السلامه الاخوان، خطر هادشي. اما الاخوان راه رجال المطافئ جاو ولكن والو ما بغاتش تطفى لهم العافيه الاصدقاء. وعلى ما قالوا لي الاخوان هنايا شي دراري، قال لك بان واحد الدري هو اللي كان راكب عليها وان حرقته واحد شويه في رجليه وداتو سيارات الاسعاف دابا. يا ربي السلام.